غادي نخرجوا هنا. بكري كان l'Ofla كانوا يبيعوا غير الخضر prix de gros كيما نقولوا حنا، فاهم. ودروك داروا فيه داك المرش من قلعوا سبايك سوق الليل، جابوه داروه هنايا قاعد يحطوه تما. في السبايك كذلك في اللي كانوا يبيعوا الشوا، نسيت باش نقولها لكم، بكري كانوا يبيعوا الشوا تما، دروك بدلوا ثاني كاع راهم هنا يبيعوا الشوا. اللي يبغي les grillades وكاع في الليل وكلشي، كاين plein de طوابل تما الناس تجي تاكل. شوف الحوش تاع جدي الله يرحمه ويوسع عليه، او في هذا الطريق هذه اللي منه كان حدا عباس ال pharmacien، عمي مولاي الله يرحمه ويوسع عليه، كنا صغار نجيو نشرو عليه في المقيليه. مازال راك شوف الحانوت تاع، والله غير ديتكم ودرتها لكم plusieurs fois، معليش نعاودوها في اعاده افاده، ما خسرنا والو. شوف الحانوت تاع عمي مولاي قاعد غير هو هو، البنتوره غير هي هي، الباب غير هو هو، il a pas changé. وكل ما نجي منا نتفكر الصغر تاعي، نتفكر الجد الجدة الله يرحمهم ويوسع عليهم. والله ما نتفكر ديك la belle. هو الحانوت تاع عمي مولاي الله يرحمه ويوسع عليه، هذا هنا الباب غير هو هو، البنتوره غير هي هي، حتى حاجة ما تبدلت. هذا هو المحل تاع عمي مولاي الله يرحمه ويوسع عليه، كاين يدير شاشيه حمراء. وعباس pharmacien نهار هنا اللي يعرفوا les anciens، كان عنده المحل تاعه في القرابة، حي القرابة، ها هو هنا عباس pharmacien. ايوي الوقت الزين، Cité ميمون، هنا راك في Cité ميمون. les vidéos هادو ما تشوفهمش ailleurs، تشوفهم غير عند اميرال. انا نعطيكم vraiment ريحه البلاد. الناس راه طايحة عليها 40 mille، partout راه 40. الناس كاع راها طايحة على السردينه. نعطيك 30 انت كيفاش؟ ايما مثلا عندي خير ولا الشاليه ديال كلاص. عندي سردينه غليظة خاي، حبه واحدة مرحبا بك خاي. عندي سردينه غليظة. كاع 40 كاع même prix. هذه من شحال؟ 50. انت خويا خاي 50 60. ما شحال سردينه؟ 40. بري واحد. حطيت فوق. هذه روعه. كيلو ورقة 50. اريد اول تخيل بغيتو. بوني 90000 وعندي 80000 70000 رجل. هيا طابوني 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 طابوني. لا صغيبي صغيبي والله ما يمشي عليك عمي. عندك كاسمين كاسمين الحلاوة كاسمين هكذا. وين في هكذا؟ 40 خي. انا كيلو منه. على كيلو منه. اي كي 50 كيلو. 200. حبه واحدة حيه هذه. سلام خاي الزين، راه سردين اخي 40. شو كاع خليتهم باش تشري لي اخي. خلي فتحي يروح 20 مليون. انا ديال فتحي بدي شحال. عز من شافك راك خي شيباني. وراه غاي خويا. نعم غاي والله الحمد لله. كيف خير خاي؟ الله يحفظك تحية. دينا كيلو خي ديما. ديرها دولمه. 40. يا جاهي. شباب خاي ما تبدلش عليك. ها خاي يا خويا. كيلو رضا كيلو خي. دولمه نديروها دولمه. ظلمها راه رخيصة اخويا. الى كيلو منا هو باغي قلبي تفكر اللوطان والهانه. الهضرة. خذوا الواسي بالدرجة. 40 40 40 40 50 خير 40 ثم دارت 40 ثم دارت 40 ثم دارت 40. رضا خمسة واه شوف لك واحدة ما طلقليش. ها يا خي صحيت خي. طاحت السردينة طاحت. طاحت كي الحسن بيه والله لا شيخ خي. 40 بروفيتو خويا. لا صحيح خلصت. لا هذه ما كملت صح اخويا. سلم عليهم خي. السلام عليكم. صحيت خي. انا شرينا كيلو تاع سردينه ب 40000. كنت باين نشري على اللي كان داير glaçon، parce que الحوت بلا glaçon ما درنا والو. ومن بعد دورت راسي كيما هكاك تلقيت واحد نعرفه، alors شريت على اللي نعرفه ما بغاش يخلص عليا. لا ما فهمت العفسة كيف خدام على روحك خويا. donc دينا كيلو تاع السردينه. هذه تجي دولمه، هذه دولمه بالبطاطا والروز وتاع كي تجي ولا يا خويا. OK راها كاع 40000 كيما شفنا في ال début تاع la vidéo، كيما شفتو في village الريح كتاني 40000. donc يبيعوا كاع سومه واحدة parce que يشروها كاع بسومه واحدة، فهمت؟ كي يجيبوا الحوت يجيبوا كاع سومه واحدة. وقادر par exemple كيما دروك شحال راها الساعة، راها 10:05، 10:05. قادر d'ici 11، 11:30 ما تمشى لهمش يبيعوها ب 30000. ساعات تتمشى لهم parce que ما نقدرش نلقى الغاشي كيما هاك. الناس كاع profite، mais راها طايحة، فاهم؟ الناس ت profiter.